بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله صباحكم ومساكم جميعا بكل خير. هذا أنا ناصر الخميساني يحييكم من بلد جديد يمكن البعض منكم سمع عنها والبعض ربط اسمها بالحروب. أحييكم من ريحانة البلقان كوسوفو. قبل ما ننتقل للمعالم السياحية راح أذكر لكم بعض التفاصيل البسيطة عن هذا البلد ومن ثم ننتقل للمعالم السياحية. في الوقت اللي رحنا فيه من الخليج ما كان شي رحلات مباشرة إلى كوسوفو، ونحن خذنا أرخص رحلة عن طريق بيغاسس التركي الاقتصادي، ينزل ترانزيت في مطار صبيحة وبعدين من هناك إلى مطار آدم يشري الدولي في برشتينا. كوسوفو دولة جديدة صغيرة تقع بين 4 دول، من الغرب حدودها مع الجبل الأسود وألبانيا، ومن الجنوب تحدها مقدونيا، وحدودها من الشمال الشرقي مع صربيا اللي ما تعترف أبدا بشكل رسمي بجمهورية كوسوفو لولا اتفاقية بروكسل. جمهورية كوسوفو أو كوسوفا أو كما يسميها العثمانيين بقصوة، عاصمتها برشتينا واللي هي أكبر مدن الدولة، وتي من بعدها في الأهمية السياحية مدينة بريزرن ثاني أكبر مدينة، ومن بعدها بيا. لغتها الرسمية وهي الألبانية بالإضافة إلى الصربية وأيضا اللغة التركية المنتشرة في بريزرن بالأخص. ما في عملة مخصصة لكوسوفا مثل بقية الدول وعملتها الرسمية اليورو. أما عن الدين ف95% من سكان الدولة هم مسلمين بالإضافة إلى تواجد الديانة المسيحية. وبعد هذه المقدمة السريعة عن البلد نقول أهلا بكم في كوسوفو. ونبدأ بمعالم العاصمة برشتينا. متحف إيمنجيكو الشعبي، وهو عبارة عن منزل وبيت ضيافة لعائلة إيمنجيكو من تراث فترة كوسوفو العثمانية في القرن ال18، واللي يشرح ما هي ثقافة بيوت كوسوفو القديمة. افتتح في عام 2002. المكان فعلا يعيشك في بيت كوسوفي تقليدي، تدخل غرف الجلوس والنوم والمطبخ وبيت الضيافة، وتشوف اللبس بالألوان المختلفة والتطريزات الجميلة والأدوات والأواني والحاويات المصنوعة من الفخار والخشب والأسلحة التقليدية القديمة والمجوهرات ذات الأشكال الرائعة المصنوعة من الفضة وبعض الآلات الموسيقية. يقع المنزل قريب من السوق القديم. جامع الفاتح، وأيضا يعرف بمسجد الإمبراطور، وهو مسجد عثماني يقع في وسط برشتينا بالقرب من برج الساعة. تم بناءه عام 1461 من قبل السلطان محمد الثاني الفاتح. تحول في فترة الحرب النمساوية التركية في نهاية القرن ال17 إلى كنيسة كاثوليكية، ومن ثم استعاد العثمانيين السيطرة عليه في عام 1690، وتعرض لإصلاحات بعد زلزال عام 1955 اللي سبب أضرار كثيرة في المسجد. المبنى يعطي إيحاء بالعمارة العثمانية القديمة، وفي باحة المسجد هناك النافورة للوضوء اللي انبنت في عام 1996. برج الساعة، ساحة كلها، برج سداسي الشكل بطول 26 متر مبني من نهاية القرن ال19. عداه المسجد الفاتح، بناه يشر باشا لغرض تعريف الناس بأوقات الصلاة وإغلاق المحلات التجارية في ذاك الوقت. وبعد الحريق اللي أصابه تم إعادة بناءه ويابوا الجرس العريق من مولدوفا، ولكن سرقوه في عام 2001 وتم تثبيت ساعة حديثة كهربائية بدل القديمة. سوق برشتينا الشعبي، هذا السوق كان المركز الأساسي للتسوق في برشتينا من القرن ال15، وتدمرت أجزاء كبيرة منه في الستينات بغرض التجديد. كانت هناك حوالي 50 حرفة يدوية مختلفة يمارسونها في البازار. ما بقى وايد من هذه الحرف في الوقت الحالي، واليوم يتم بيع الفواكه والخضار والملابس والنباتات وغيرها. مسجد يشر باشا، سمي باسم يشر محمد باشا، مواطن غني من برشتينا وعمدة سكوبي في عام 1842. انبنى على طراز كوسوفي عثماني مع بعض اللمسات الشرقية، ويتألف من قاعة الصلاة ومأذنة وقاعة الطقوس الدينية، وبعدين تم هدم الرواق الأصلي للمسجد لتوسيع الشارع المجاور. مربع اسكندر بيغ، واسكندر بيغ هو واحد من أبطال ألبانيا اللي اعتبروه دافع عن شرف بلاده وأرضه وقت كانوا العثمانيين يريدون يحتلونها، وهذا التمثال كان تكريما له ولدوره. وهناك تمثال إبراهيم روغوفا، وهو سياسي ألباني مسلم وأول رئيس لكوسوفا بعد الاستقلال، وتمثال الأم تريزا وغيرها في بوليفارد بطول 500 متر مليء بمحلات الماركات الأوروبية وأكشاك الفواكه والآيس كريم وغيرها. نصب نيوبورن، نصب تذكاري من تصميم فسنك إسماعيلي تم افتتاحه في 17 فبراير 2008، وهو اليوم اللي أعلنت فيه كوسوفو استقلالها عن صربيا، ويتم طلاءه وتشكيل ألوانه في 17 فبراير من كل عام، ويرمز إلى الولادة الجديدة لدولة كوسوفو. مكتبة برشتينا العامة، من روائع المصمم الكرواتي أندريا متنياكوفيتش اللي مزجت بين العمارة البيزنطية والإسلامية. انبنت مكتبة برشتينا العامة في عام 1982 على مساحة 16500 متر مربع بمجموع 99 قبة مختلفة الحجم، وهي مكتبة وطنية عامة تحوي العديد من المحفوظات القيمة للطوائف الدينية المسيحية والمسلمة، بعد أن تم نقلها من مكتبة كوسوفا في مدينة بريزرن. وتتكون المكتبة من قاعات للقراءة وقاعات اجتماعات ومسارح للندوات، وتحتوي على حوالي 2,000,000 وحدة مكتبية من الكتب والمجلات والجرائد والوحدات الأخرى بأكثر من 450 ألف عنوان، وتشكل مجموعة الكتب القديمة النادرة والصحف والمجلات والمخطوطات الألبانية بالرسومات اللاتينية واليونانية والعربية ووثائق الصور والوثائق القيمة الأخرى.
منتزه جيريميا، منتزه في الشمال الشرقي من برشتينا على مساحة 62 كيلو متر مربع في عام 1966. أعلن عن افتتاح جزء من الحديقة للتنزه بعد أن كانت محمية ل 63 نوع من الحيوانات وحوالي 600 نوع من النباتات، وتم توسعة المنتزه في عام 1979 لتصبح واحدة من أجمل الحدائق وأكبرها في برشتينا لقضاء يوم هادئ ورائع مع العائلة، ابتداء من حمام السباحة مرورا بألعاب الأطفال وممرات معدة لممارسة رياضة المشي والجري إلى أماكن الشواء، بالإضافة إلى وجود بعض المطاعم الجميلة واستئجار الدراجات. غازيمستان نصب تذكاري لمعركة كوسوفو في عام 1389 وهو مملوك لدولة صربيا. يحتفل الصرب هناك في 28 من يونيو من كل عام بيوم القديس فيتوس في يوم فيدوفدان. وعلى مقربة من مكان المعركة يقع ضريح السلطان مراد الأول الملقب بهدى فانديغار أي محبوب الله، والذي استشهد في نفس المعركة، والذي يعتقد بأن جثته نقلت من هذا المكان إلى المتحف الإمبراطوري في بورصة في تركيا، وهناك متحف لأغراض السلطان القديمة وبعض الوثائق والمخطوطات والخرائط اللي تخص السلطان والمعركة أيضا. محمية الدببة، تقع المحمية في قرية مرامر بالقرب من بحيرة بادوفيتس اللي تبعد عن مركز برشتينا حوالي 20 كيلو وعلى مساحة 16 هكتار، واللي أسستها مؤسسة فور بوز النمساوية في عام 2013. ولأن كان في السابق أصحاب المطاعم يسرقون الدببة البنية الصغيرة من أمهاتهم في الغابة ويحطونها في أقفاص صغيرة أمام المطاعم لجذب الزبائن، وفي نوفمبر عام 2010 أصبح الأمر غير قانوني، فتم إنشاء هذه المحمية كمنزل جديد لهذه الدببة للاهتمام بها. كهف قديمة أو الكهف الرخامي اللي اكتشفه بالصدفة أحمد أصلاني، اللي كان يحفر في بيته في عام 1966، وهو كهف حجري جيري كارستي في قرية قديمة تبعد عن مركز العاصمة حوالي 20 كيلو، والكهف مليء بالكريستالات البلورية اللي تشكلت من ملايين السنين بعمق تقريبي يصل إلى كيلو 200 متر، في حين تصل درجة الحرارة داخل الكهف إلى 13 درجة. ومرشد الكهف بياخذكم في رحلة جميلة للتعرف أكثر على التشكيلات الصخرية والكريستالية داخل الكهف. حديقة البيانا الأثرية هي إنقاذ مدينة رومانية قديمة وكانت تسمى أيضا جستنيانا سيكوندا، تبعد عن مركز العاصمة حوالي 9 كيلو إلى الجنوب الشرقي على مساحة تقدر ب100 هكتار، حيث وجدت أسس كنيسة من القرن السادس اللي بناها الإمبراطور جستنيان، وهناك جدران المدينة ومداخلها وغرف، بالإضافة إلى مباني من الفسيفساء وحمامات عامة ومركز إداري للمدينة ومصليات للطقوس المعمودية. وتم اكتشاف مجموعة من العناصر الفضية وزجاجات العطور والأغراض اليومية، وتم اكتشاف مقبرة في وسط المدينة القديمة عام 1982 تعود لما قبل التاريخ. في عام 1955 تم إضافة الموقع ضمن قائمة المواقع الأثرية ذات الأهمية الاستثنائية. وننتقل إلى مدينة بريزرن الجميلة ذات الطابع العثماني، وأول المعالم هو نمازغا، وهي أول قطعة إسلامية من فن العمارة العثمانية في بريزرن في الوقت اللي دخلوا فيه الجيش العثماني بريزرن في عام 1455 بقيادة محمد الفاتح. وكلمة نمازغا كلمة فارسية تعني مكان العبادة. بنى هذا المكان لفترة مؤقتة عيسى بيه قائد السلطان محمد الفاتح عشان يقدرون يصلون في جماعة، وبعد ما تدمروا في عام 2001 تم إعادة هيكلة المكان وترميمه مع مراعاة مطابقة مواد البناء الأصلية، ومن ثم افتتاحه في أبريل عام 2002. مسجد سنان باشا، وهو مسجد عثماني وهو الأشهر في بريزرن، موجود في وسط المدينة. بناه الصوفي سنان باشا في عام 1615، ويعتقد أن تم أخذ حجارة المسجد من الحجارة الاحتياطية من دير الأرثوذكسي الصربية اللي تم التخلي عنها بعد وصول العثمانيين في القرن السادس عشر، وذلك بأمر من السلطان. وهو مسجد مربع الشكل، طوله 14 متر وعرضه كذلك، في قبة كبيرة وحدة في النص، ونص قبة صغيرة تغطي المحراب مغطينهم بالرصاص، ومأذنة بارتفاع 143 متر، قمتها هيكل مخروطي مغطى بالرصاص أيضا. الجدران تغطيها آيات قرآنية ورسومات زهرية. الجسر الحجري في بريزرن، وهو رمز المدينة اللي يربط شاترفان وهو القسم الأيسر من المدينة بسراتشاني، والذي يمر خلاله نهر لومبارد، ويعتقد بناءه في القرن الخامس عشر أو أوائل القرن السادس عشر. كان طول الجسر السابق 30 متر تقريبا، أما الحالي 17 متر، وعرضه 10 أمتار وارتفاع 5 متر. تعرض الجسر لأضرار هيكلية أثناء بناء مجرى النهر في الستينات. القوس الأيمن قد تعرض لأضرار بسبب تشييد الطرق في عام 1963، وقد تدمر بالكامل في فيضان نوفمبر 1979، ومن ثم تم إعادة بناءه وافتتح في عام 1982، وهو تحت حماية الدولة منذ ديسمبر عام 1948. قلعة بريزرن، قلعة من القرون الوسطى طوروها يوم كانت بريزرن عاصمة الإمبراطورية الصربية على ارتفاع 525 متر فوق سطح البحر. تم توسيعها من قبل الإمبراطور ستيفان دوسان، ومن ثم كان الحصن تحت سيطرة العثمانيين لمدة 4 قرون، بعد ما طوروها أكثر واستخدمت كحصن حماية حتى عام 1912. وتحتاج القلعة إلى لياقة للصعود إلى أعلى، وتستغرق 15 دقيقة للوصول لها.
متحف الرابطة الألبانية، وهو جزء من مجمع غازي باشا، وهو مجمع الرابطة الألبانية في بروزرن. كان المبنى في السابق درشانة، أي غرف للتدريس، ومن ثم استخدم كمبنى إداري للرابطة، وبعد ذلك تم استخدامه كمقر إقامة. وفي عام 1968 تم نقل المبنى لعدة أمتار بسبب بناء الطرق، وبعد حرب 1999 جرت أعمال إعادة البناء بعد الدمار، وتم افتتاحه كمتحف للزوار عام 2003. والمتحف في تاريخ التطورات السياسية خلال الفترة من 1878 إلى 1881، بالإضافة إلى بعض الأزياء والأدوات التقليدية القديمة لأهالي بروزرن. حمام محمد باشا يقع بالقرب من وسط المدينة، وهو حمام تركي بناه غازي محمد باشا خلال الفترة من 1563 و 1574. الحمام هو من نوع تشفتي حمام، وهو ما يعني أنه كان يستخدم من قبل كلا الجنسين في نفس الوقت. الجزء المخصص للذكور أكبر من جزء الإناث، يشمل جميع الاحتياجات المطلوبة كالاستقبال وخزانة الملابس ومنطقة التعرق والترفيه والتدفئة. القبتين الحمراء الكبيرة لمكان الاستقبال وهي المنطقة الباردة، وتسع قبب أصغر على الجزء الساخن، وجاري إعادة ترميمه من جديد للزوار. تكية حلفتي انبنت في نهاية القرن السادس عشر من قبل الأب عثمان اللي يبرزرن، وعاش في مسجد كوكلي محمد بي. مبنى من الحجر والطين وأسقف مصنوعة من الطوب التقليدي، انبنى لأغراض الدراويش الصوفية، ويتكون من عدة غرف كالتكية والسميهانة، وهي غرفة الشعار والضريح وغرف السكن وغرف الانتظار. منطقة جبال شر الطبيعية تمتد سلسلة جبال شر في البلقان من كوسوفو والشمال الغربي لمقدونيا إلى الشمال الشرقي من ألبانيا. تبلغ مساحتها الإجمالية 1600 كيلومتر، 56% منها في مقدونيا و43% في كوسوفو وجزء بسيط في ألبانيا. وتقع الحديقة الوطنية في مساحة تغطي 390 كيلومتر مربع، وهي محمية لمجموعة من النباتات كالصنوبر المقدوني والصنوبر النباح الأبيض وروز جبال الألب، وأيضا الحياة البرية، فهو موطن الوشق والدب والشامواه والذئب والغزلان والخنازير البرية وغيرها. وعلى الطريق تلقى هذا الشلال الجميل بالمياه الصافية واشرب منه ولا تحاتي. منتزه مرش، وهو ممشى جميل ومكان حلو للجلوس على ضفاف النهر، في مجموعة من المطاعم والألعاب الإلكترونية للكبار والصغار. وهو مبنى جميل ومكان حلو للجلوس على ضفاف النهر، في مجموعة من المطاعم والألعاب الإلكترونية للكبار والصغار، بالإضافة إلى تواجد شجرة الدلب عمرها أكثر من 450 سنة، وهي محمية منذ عام 1959. وبالانتقال إلى الشمال الغربي وعلى حدود الجبل الأسود مونتينيغرو وإلى مدينة بيا. وفي الطريق من بريزرن إلى بيا بتمر من جسر فشايت، وهو جسر حجري من القرن الثامن عشر مع قوس واحد ارتفاعه 22 متر وعرضه 7 أمتار وبطول 70 متر. يمر به وادي وايت درين، تدمر عدة مرات أثناء الحروب وتم إعادة ترميمه بعد حرب 99، وتقام فيه مسابقة الغطس التقليدية من عام 1954 وتوقفت ورجعوا مرة أخرى بعد انقطاع الحروب في عام 2014. السوق القديم في بيا، وهو سوق كبير شعبي قديم من بقايا الفترة العثمانية في المنطقة، يتميز بطابع تشكيلات العمارة العثمانية القديمة، يعتقد بناءه في القرن الرابع عشر، وتدمر تماما في حرب 99 وانعاد بناءه بالكامل، ولا يزال يحتفظ بالعمارة العثمانية. وهو سوق حيوي يخدم السكان المحليين أكثر لأنهم يبيعون الأحذية والمجوهرات والملابس والأدوات المنزلية والألعاب والهدايا وغيرها. حديقة المغامرات، وهي حديقة جديدة مضى عليها من افتتاحها في الوقت اللي رحناه 3 أيام واكتشفناها بالصدفة، وهي حديقة تبعد كيلوين عن وسط المدينة في حي زترة على ارتفاع 750 متر، وتطل على المدينة في منظر جميل، وتتواجد الأحصنة والمطاعم ومجموعة من ألعاب المغامرات. الجدير بالذكر أن هذه الحديقة هي الوحيدة من نوعها في كوسوفو. المتحف الشعبي في بيا، وهو نموذج رائع للعمارة المنزلية التقليدية في بيا، وهو بيت طاهر بي. تتواجد في المنزل مجموعة غرف كغرفة الجلوس والضيوف، وبها مجموعة كثيرة من الأدوات القديمة المخصصة للغرفة، وهناك المطبخ، وفي أيضا مجموعة كبيرة من أدوات الطبخ والأواني، وغرفة أخرى فيها نماذج الإنسان بيا والأزياء التقليدية اللي كانوا يلبسونها، وغرفة أخرى فيها مجموعة من الأسلحة والآلات الموسيقية الشعبية، وهناك غرفة تتواجد فيها مجموعة من الآثار المكتشفة في بيا من عملات معدنية ورسومات صخرية وغيرها. طاحونة حجزيكا، وهي الطاحونة الأولى من نوعها في كوسوفو في المنطقة، واللي يتكى تكنولوجيا متطورة من النمسا، حيث بدأ الاقتصاد الصناعي يتطور مع هذه الطاحونة. وهناك أيضا مجموعة من التراث الصناعي اللي يرجع لمنتصف القرن التاسع عشر. استخدمت الطاحونة الماء في البداية كمصدر للطاقة وثم الكهرباء، وحرقوا الطاحونة في حرب 99 وبعدين أعيدت في عام 2004. شلالات وايت درين، شلال في الجزء الغربي من كوسوفو، تقع على بعد 11 كيلومتر من مدينة بيا إلى الشمال. يقع الشلال عند مصب نهر وايت درين، ويبلغ ارتفاعه 25 متر، وتقدر تشوفه من أكثر من زاوية. يجذب السواح لجمال المناظر الجانبية للشلال، وتم تسجيل الشلال والنبع رسميا في عام 1983، وفي كهف أعلى الشلال يفتح في أوقات معينة. وعلى مدخل الشلال في مجموعة من المطاعم تقدم أسماك السلمون المرقطة النهرية الطازجة.
وادي روغوفا، وهو وادي قرب بيا جهة الغرب على حدود الجبل الأسود، بطول 25 كيلو وعمق يصل إلى 1000 متر، وفي عدد من الشلالات والينابيع المائية في الطريق، وتمر على جسر قوسي يعتقد أنه من فترة بلاسجيان، وهم السكان الأصليين في العالم اليوناني. وفي مجموعة من الكهوف ككهف الوادي العظيم وكهف كراماكازيت وكهف كلابس، وأعلن في عام 1985 كمحمية للتراث الطبيعي بسبب قيمتها الجيولوجية والنباتية ومنظرها الجميل. وبالإمكان التوجه إلى أعلى الجبال وقضاء وقت جميل في الشواء مع مناظر الثلوج على قمم الجبال. ينبوع إستوغ، مدينة إستوغ واللي تبعد عن وسط بيا حوالي 26 كيلو، وهو ينبع من تجويف جبل ويصب في نهر إستوغ، ويستفاد من هذه المياه في محطة توليد الطاقة المائية. شلالات ميروشا هي سلسلة شلالات مخبأة بعيدا في الطبيعة موجودة في حديقة ميروشا في وسط كوسوفو. كونت أخاديد وكهوف مع مرور الوقت مع الشلال، تكونت منها 13 بحيرة مع 12 شلال بينهم، وأعلى شلال ارتفاعه 22 متر وهو بين البحيرة السادسة والسابعة. هي من أجمل الشلالات في المنطقة وينصح بزيارتها. في طريقين للشلال، طريق للي يحب يمشي ويصعد للشلالات اللي فوق ويكتشف الكهوف ولكن عليه يمشي مسافة ساعة تقريبا، والطريق الثاني اللي يكون نهاية الشلال تحت وتقدر تشوف 3 شلالات فقط. كوسوفو بلد جميل جدا بشعبه الطيب وطبيعته الرائعة، واعتقد في نظر الشخصي انها رخيصة مقارنة بالدول اللي حواليها، وفي معالم ايضا ما مدان الوقت ان نغطيها ذكرتها في التقرير الكتابي في الرابط تحت مع تفاصيل البلاد من المواصلات والاتصالات والاكل والاسواق والفنادق وغيرها. إذا أعجبكم التقرير البسيط لا تبخلون علي بلايك وسبسكرايب ونشر التقرير، وانتظروني إن شاء الله في رحلة جديدة بإذن الله ودولة جديدة. أخوكم ومحبكم ناصر بن سيف الخميساني.